أكيد هذا بله حل، لازم جديدة. هذا حزتها عاد، هذه كلها مطار وطين وما تتصلح أبد. ليش ما تشوف لك شغلة غير هالشغلة؟ وين أشوف شغلة غير هالشغلة يا معتوك؟ صحيت على هالدنيا وما أعرف إلا لحياتي، ورثت عن أبوي وأبوي عن جدانه، لا لي في البناية ولا لي في الزراعة. راح الشركة. ليش ما تروح أنت؟ أنا أروح، أنا شغلي هبشي ما يوقف، الناس تخرب وأنا أصلح. يعني أنت عايش على خراب الناس؟ لحو اسمع، راح السلطان وخلي يسنعك، وزي ما قلت لك ترى معاشاتهم زينة أحسن لك من اللي طبعوا. فكر، أنا بس أخذ عدتنا بس فكر. صاير صاير شوفت عينك يا بدرية، السدو اختربت والغزل اخترب. مسكي مسكي هاج، ما في بارقة. أشوف معتوق طالع، ربي سهلها. إيه ما تتصلح. معتوق يقول ما تتصلح، لازم واحدة جديدة. من وين الفلوس الجديدة؟ حتى لو في فلوس ما في شغل مثل أول يا بدرية. إيش بتسوي؟ يعني شوف يا بدرية، مو تقولين لي راح الشركة؟ ما فيني أروح وينفخون علي. بتقعد كذي لا شغلة ولا مشغلة؟ ربك كريم، ربك كريم، الله يفرج إن شاء الله. سمايدة بروح العين، تجي ويانا. خلاص نحن برايحين. سميده ما يحب الماي والمطر. لا ما يحب، سميده يخاف.